ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من سبحان الله ما شاء الله بارك الله أحسنت. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا. ما شاء الله بارك الله أحسنت أحسنت حياك الله. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. الله أحسنت أجمل ما شاء الله بارك الله فتح الله عليك. وتوفنا مع الأبرار. فتح الله عليك. وتوفنا مع الأبرار. فتح الله عليك بارك الله بارك الله فيك علما. ربنا